هنضيف عليهم كوباية وربع من المية مع التقليب المستمر. حلاوة المولد لما تتعمل في البيت بيبقى طعمها جميل وحاجة نظيفة من بيتنا. كل سنة وانتم طيبين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. نسيبها تغلي شوية. عندنا رشة من ملح الليمون، لو ما عندكيش ملح ليمون تحطي عليهم نص ليمونة ونقلب كويس. نفضل بس نقلب كده. صندوق الوصف هتلاقوا فيه كل حاجة، بصوا عليه وكل حاجة بالترتيب في صندوق الوصف. معانا نص كوباية من عسل الكليكوت، نحطها ونقلب كويس. عندك فانيليا حطي، عندك مية ورد حطي، أي حاجة عندك ليها ريحة حطيها. نفضل نقلب ندوب كده كويس. هندوب عسل الكليكوت جامد قوي. نفضل نقلب فيه كده، نحط له الفانيليا، داكو فانيليا، ونقلبه جامد قوي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. الاحتفال بسيدنا محمد بمولد النبي ده حاجة كبيرة قوي عندنا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. بعد ما غلي معانا العسل الكلكوز اهوت والميه، هنجيب كوبايه ونحط عليها نص كوبايه نشا ونقلبها كويس وننزل عليه العسل كده واحده واحده ونقلب نقلب عشان ما يكلكعش. نفضل نقلب فيه، ايدك فيه كده. اول ما نحس ان هي هتفصل عن الحله هنوطي عليها خالص عشان ما تكلكعش. نص كوبايه ميه معاها معلقتين جيلاتين وندوبهم جامد قوي وندفهم عليها. ونقلب كويس تقليب مستمر كده. نقلب كويس عشان ما يحصلش تكتلات ونوطي عليه النار علشان ما يبص مننا. ولازم تخليكي يعني جريئه كده في عمل اي حاجه مش هتبوظ منك ان شاء الله. اللهم صل على النبي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. استوى معانا الجيلاتين، هنجيب نقطة من اللون الأحمر ونحطها ونقلب. كمان نقطة. هنجيب السوداني اللي حمصناه ونحطه معانا ونقلبه. الالوان دي بتتباع عند العطار، اللون ده بيتباع عند العطار، لون جميل اهوت وحاجه مفيده يعني مش البلد ده بتاع الطعام. نفضل نقلبه لما نشوف، هنشوف علامه كده علامه من السوا بتاعه بس هو لسه شويه.
خلينا نقلب كده، نقلب نقلب تقليب جامد. احنا حمصنا السوداني قبل ما نحطوه. بس شويه التقليب المستمر كده عشان ما يلزقش في الحله ويبوظ منك. هنجربه كده في ايدينا ونشوفه. اهو كده حلو، نقلبه شويه. كده استوى، نصبه بقى في الصينية، نمسحها كده بالزيت وعلى طول نصب الخليط. نصبه على طول كده عشان ما يجمدش. حاجة جميلة، حاجة في بيتنا عارفين عاملينها ازاي، الأطفال بيحبوا الحاجات دي. نفردها بس بنسيبها لتاني يوم لحد ما نقطعها لحد ما تكمل. نشفت، قعدناها يوم كامل. نعوص ال قطعنا الدومية هيت وحطيناها عليها كمان جوز الهند وزيناها. وكل سنة وانتم طيبين بمناسبة مولد النبي. واللي أول مرة يشوف قناتي يعمل لي اشتراك في القناة ولايك وتفعيل الجرس.